الزلف الأوان لا سلامة يسوان نتمنى على فيديو بوسك كوني دافوك بخوا على خير إن شاء الله. قبل أن نشمت لا فيديو فغا وندينا سكوسة مكاز في اللونة في مولانو إن شاء الله كلها سكوسة غديتها بخوا على خير إن شاء الله. ودوكا حبيباتي نقولكم ان شاء الله يناير مربوحه علينا وعليكم ان شاء الله. كما شفتوا حبيباتي درت شويه مقتطفات من تحضيرات يناير. كما شفتوا بيان سور العشاء يكون كما العوايد تاع القبايل شو الكسكس بالسبع سفر ومع هاد شو هاد السهره. سونسي حبيباتي ما نقدرش نوري لكم كلش باسكو شتو مع لا قريب مع لي حاله صافي ما درت كلش بلي ديتاي. ان شاء الله كاين ايامات ان شاء الله كاين سنين ان شاء الله القدام ان شاء الله نوري لكم كلش بيان. دوكا حبيباتي جبت لكم واحد لا روسيت على بالي تعجبكم سورتو اللي عنده هكا لا غريب ولا مع سورتو مع هاد البرد مع هاد الشتاء. نعطيكم واحد لا روسيت حبيباتي روعه. شتو كيما نقول لكم دائما حبيباتي شو كي يكون هكا البرد شغل ولا واحد مريض شغل الفلفل الحار هو الدواء. كيما شفتوا جبت المرميطه درتها شويه تاع زيت زيتون وبيان سو حبيبات تاع البصل وبديت نقلي في البصل تاعي. وبيان سو حبيباتي بغيت نقول لكم ميرسي بوكو على الكومونتير تاعكم وحبيباتي فضلا وليس امرا دعموني بالجيم تاعكم والكومونتير تاعكم وسيو بارطاجوا لي فيديو تاعي مع الاصدقاء تاعكم باش تكبر ان شاء الله القناه باش نجيبكم غير الحاجه المليحه فضلا وليس امرا. وكي قليت البصل الحاجه الاولى كي تقلب بيا البصل بعد زدت هكا فلفل حار يكون حمار. هاد الفلفل حار بيان زدت حبيبات تاع البطاطا شويه تاع الطوماط شويه تاع الفلفل شويه تاع لي زيبيس. هذا ما حبيباتي ما درت ني زروديه ني لا كورجيت ني والو بيان سو كل واحد كيما يحب. اللي يحب يدير زروديه يدير اللي يحب يدير لا كورجيت يدير بس انا جو بريفير ناكلها هكا بالفلفل والكابويا بيان سور باش يزيد في الكو. هاد الماكله على بالي تعجبكم سورتو هاد الماكله تحب مليح الفلفل الحار والثوم. الثوم حبيبتي انا نرميها ديريكت شغل بلا شغل نرابيه ولا نقطعوه ولا ديريكت حبيبات باش كيطيب شغل يعطي داك الكول مليح. بعد كي شفت لاصوص تاع سيبو شغل بدات شو سيبو تقلات بيا بعد جبت بركوكس تاعي درت البركوكس في لاصوص وبعد غطيت وبيان سور طيب هكا واحد 15 مينوت 20 مينوت. بعد درت الكابويا انا نحبها بالكابويا باسكو دوكا راهو شغل لا بيريود تاع الكابويا صافي يجي الكود تاعها مليح. او بيان سور الملح باش ما تجيش هذيك الصامته. هاد الماكله هو دواء تاع شغل لا غريب. انا من الجو اللي يحب البركوكس سورتو دوك نوري لكم حبيباتي كتب واش نحب نزيدها من الاخر على بالي تضحكوا عليا مي هكا والفنا ناكلوها من بكري نحبو ناكلو هكا البركوكس. شفتو كي طيبه بسم الله ما شاء الله جات واحد البناجتو مع الثوم مع الفلفل واش نقول لكم اللي عندها بيان سور المعدنوس ولا كاش حشاوش تقدر تزيد بس انا ما عنديش درت برك شويه تاع الكزبر حتى ما كان كزبر شغل كزبر تاع الدار. ودوكا حبيباتي شفتو كيفاش خرجت هاد البركوكس بسم الله ما شاء الله. انا نحب نديرها شويه تاع الحليب من الفوق باسكو يعطيها واحد اللوكو روعه. على بالي تجيكم شويه بيزا مي نورمال باسكو نحنا حبيباتي ولفنا بلي ناكلوها بهاد الطريقه تزيد واحد اللوكو بنه. دوكا حبيباتي وصلنا لنهايه الفيديو لا فيديو بروشا مع روتين جديد.